السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشوفوا المشكل تاع الماشينة. كي نمشيو بها احيانا ما الروضة تدور والخياطة ما تخيط ليش. نشوفوا السبب ونشوفوا كيفاه نحلوها مع بعضنا. هنا عندي الماشينة تاعي، راح نجرب نخيط ونشوفوا المشكل تاعها كيفاه باش يفهموني البنات. خياطة تخيط الروضة احيانا تدور احيانا ما تخيطش. يصرالنا هكذا راهي تخيط واحيانا تقعد تدور. الروضة تولي تدور في الفيد ما تخيطليش فيها ضربة ما تخيطش. ها شوف كيفاه ساعة تخيط ساعة تقعد تدور. السبب هنا وين راه؟ السبب له ماهوش في الموتور في المحرك او في العمود الابره ولا حتى ما تروحي حتى البلاصه. لما تكون هذا المشكل عندك واش حديري؟ تجي لهنا كاين هنا فيس نفتحوه مع بعضنا. هذا الفيس نفتحوه نحيوه خلا تلقاي فيس نحي هذا الروضة العجلة الصغيرة هذه باش نلقاو هذا المفتاح. هذا هو اللي يعمل لنا هذاك المشكل. هنا الروضة تاعي ها هي عندنا هنا زوج فتحات باش نرجعوه في مكانه. هو اللي كان يعمل لنا المشكل هذاك. شوفي هنا في فتحة زوج فتحات نجبدو هذا نحكمو هذا نلقاو الجهة اللي هابط فيها نحطوه في مكانه هكا ونجيب لهذا المفتاح. لازم تقلبي الماشينه هكا باه يكون حاكم بلاصتو. هنا هاي نزيروه ونجيب الفيس نحطو هنا ونزيرو عليه الفيس. زيرنا عليه الفيس نشوفو نجيو دركا بعد ما زيرنا الفيس نشوفوها هنا رانا حلينا المشكل تاع الرجل. يعني كي تشوفوها تخيط لك هذه تدور وحدها في الفيد هنا نعرفوا باللي هذه اللي هنا الدائره اللي هنا هذه هي الكروشي ماهوش في بلاصتو هرب من بلاصتو. تحاولي ترجعي كيما راني وضحت لك وفهمتك كيفاه ترجعي. هذا هو حل المشكل تاع اليوم اللي درناه مع بعضنا في الماشينه.